في التقييم، المشكلة ماذا فعلنا، ماذا صلحنا. كي انا سالته وديع الجري لما جاني المكتب نتاعي ماذا صار في كاس افريقيا، ماذا صار في ابو ظبي، وانا عندي من السفير التونسي اللي الناس اولادنا قاعدين يسهروا وقاعدين يسكروا وقاعدين مع بنات وقاعدين عندهم مشاكل وناس ما حضرتش كاس افريقيا. انطلاق من انطلاق وفي ابو ظبي بربي كان صار لك مع في boîte de nuit، صار لاعب ضربوه بموز، ضربوه بواعد في سهريه في واحد، تعرف فما لاعب في المنتخب، وهذه ما خرجتش باش نقولها لكم اليوم، فما لاعب في المنتخب لقاوه خارج مع بنيه 7 متاع الصباح، كانت عنده بنيه روسية في الواحد نتاعو، خرجوا لتونس قالوا مش en forme وتعب وما خذيناش خاطر ما كانش في المستوى، ومن بعد طلع السيد هذايا رجعوه اللاعب هذايا وما قدرش مردود طيب وخسرنا. يا ولدي لازم ناخذ مسؤولياتنا، نتحمل مسؤولياتنا، اللي يخطا يقول خطا، لكن المشكلة في الخطا، المشكلة في الاصلاح، في التقييم.